السلام عليكم الإخوان. بونجور توس. مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صرات العادة باش نشوفو الكينتي تاع غدا ان شاء الله لاندي لو 01/02/2021. غينيون ان كورس ان غتكون في 35,000 ديال الأورو، 2700 مترو. دونك في باري فانسن، نفس التيران اللي كان فيه بريد أمريك اليوم. دونك قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، اللي باقي ما دار ابوني كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس باش يبقى يتوصل بجميع الفيديوهات ديالنا الجداد. واللي باقي وقبل ما نشوفوا الكينتين تاع البارح شنو درنا فيه، اللي هو الحد اللي كان بريد امريك والحمد لله توفقنا فيه مزيان كاع. وغادي ناخذ معكم دي ديتاي حتى ديال الجروب اونلي، وغناخذ معكم شحال من حاجه. دونك قبل ما نشوفوا هادشي كامل، كلشي غادي يكريكي على اللايك اللي يعني الجيم اللي كتكون تحت الفيديو، وباش نشوفوا معكم الكينتي ديال غدا اللي غيكون تري اوفيرت. كورسه صعيبه بزاف، غنعطيوكم احسن ما عندنا. دونك بالنسبه للجروب ديالنا، حنا راه كنلعبوا اما 3 العودان وستة اللور 7 اللور 8. دونك هاد الخيل كلهم اللي كيتحطونا كنقدروا نلعبوهم في جروب اونلي كينتي جيمري تريو. دونك كنلعبوا كلشي، كنلعبوا الجيمليات ب1200 درهم كل وجدوا، وعندنا دي جروب واحد اخرين اللي كيلعبوا شون توتال ولا شي حاجه. دونك كل قد جهدوا كنقولها ونعاودها، واللي عيان راه كيلعب الجيملي دي فوا. هادشي اللي كاين، كنقدروا نشدو جوج جيمليات في النهار من 3. دونك بالنسبه للكينتي تاع البارح عطيناكم 17 في الراس، 15 جيملي عريان ديال بنادم يسكب عليه بلا ما يسطع مع راسو الا ما كانش غادي يشد الكينتي. عطيناكم 13 هنا، يعني باش تعرفوا راه غادي يدير 4 ايام. دونك كان ساهل يتحط 4 ايام. والساز كان عاود صحيح في اتونسيون اللي دار 5 ايام. وعطيناكم الكات ك توكار. دونك هذا هو الكينتي. كاين اللي غيكون شد ديزورد، كاين اللي غيشد لوردر لي مريقل، كله كيفاش غادي يلعبها. بالنسبه للطريقه ديال اللعب اللي كانت عندنا حنا الاولى، اللي زعما لعبين لوتو بور لوتو بور لوردر، باش نشدو لوردر هي هادي. انا غادي نوريها لكم دابا في جروب اونلي كينتي جيملي تريو. الدراري خرجوا فرحانين معانا. دونك الطريقه ديال لوردر، هذا الجيم لي 17 15 كان لا مناقشه فيه لا كان ولا بلاص التوراك ديال بصح كل وجهدو. دونك كاين اللي مورا كاين اللي حساب بمليون و200 عندي في الجروب في لا بلاص، وفي لاكان 1200 درهم. كاين اللي 1200 درهم في لا بلاص، 120 في لاكان، وكاين اللي 120 درهم بلاصي لاكان هادو ولا 3 فوا، يعني كل على حساب جهدو القدرات ديالو. بالنسبه للبروميير لعبه اللي تحطات كان فيها لوردر، كما قلت لكم البارح غنلعبوا على اللوردر 17 15 اكس 13 اكس 8 د العودان، داكشي اللي بقى كله اللور. دونك الواحد تا هو تلعب تقتل غير 8 و 18. وكان فيها اوردر و ديزوردر و طاشمة د البونيسات. دونك جوج ديزوردرات اخرين في جوج ديزوردرات اخرين في جوج ديزوردرات وحده اخرين. دونك هاد الكينتي كان ديال هاد اللعب فحال ما هكا البريزات بالنسبه اللي غادي يلعب صحيح. هذا بالنسبه للناس شويه ما كيلعبوش صحيح، تحط لهم هكا بونيسات افيك جيمليات، خصني نقلب عليهم. دونك هذا هو اللعب اللي في الجروب. دونك دوماج طروا دار ليهم سيزيام. هنا قدروا يتوفقوا في البونيسات في الدوبل اكس، في الدوبل اكس في هاد الاكس بونيس كات. هنا اور ديال تيرسي، هنا تيرسي سي سي دوماج 13 ما جاش ليهم تروازيام. وهنا الكوارتي اكس توتال ديزوردر. هنا جيملي بور 100 فوا محطوط، وهنا اكس توتال وحده اخرى. دونك هاد اللعب كان فحال هكا افيك لا كورس دو لا جورني غينيون ان كورس 4 واحد 14 بوحدها دارت 730 درهم، زعما 73 درهم. دونك هاد الجيم لي جا فيه الاول والرابع ما شديناش،
و الجيملي الاخر هو 17 15. دونك 3 الجيمليات اللي تحطوا شدينا جوج و واحد ما شديناش. كاين اللي لعب هذاك الجيملي 150 مره عندي ديال واحد 14 كما كتشوفوا في الجروب. دونك كاين اللي لعبوا 10 فوا، كاين اللي لعبوا 20 فوا، كاين اللي لعبوا 15 فوا، كله كيفاش لعب اللعب ديالو. 10 فوا هنايا 360 درهم، واحد 13 14 عطات 732 درهم. دونك هكا كيفاش كنلعبوا في الجروب بالنسبه اللي باغي يعرف الجروب. واول لعبه كان فيها الاوردر هنايا، وتا هاد الناس اللي حطينا لهم اللعبه هنا قلنا لهم دخلوا عندنا في واحد جوج اكس توتال وحد اخرين، راه باقي الاوديو هنا. حتى شي واحد ما دخل عندنا. دونك لي جوج اكس توتال اللي كانوا باقيين كانوا غيتلعبوا ديما 13 4 كما لعبنا هادو، ها هما. دونك 13 4 14. دونك 13 4 3 بقى 13 4 مع الكات اللي هو كان فيه لورد. هادشي اللي ما زادوش الدراري اللي في الجروب. مي هما مالغري ستو الجيملي ما دخل عندي حتى شي واحد قال لي نزيد. واحد في الجروب اللي يسد لوردر هما خلاوه هكا. كان خصهم يزيدوا جوج ديال الاكس توتال ب 13 4 وكان خصو يتزاد في الكوارتي. مسدود حتى لورد ديال الكوارتي عند السيد. دونك من الاوردو ديزود وحده ب 13 تروازيام وحده ب 13 4 بحال هكا. دونك هادشي اللي قلت لي كيف ما كتشوفوا هذا هو اللعب. البارح قلت لكم لورد ما يخرجش ليا من اللعب، دونك ما غاديش يخرج بحكم التجربه ديالنا واللعب ديالنا. هاد الكينتي كيبقى النسيان صراحه بدعنا فيه وابدعنا وكنا ممتازين جدا. ومن غير الكينتي الجيمليات اللي تحطوا في الجروب حتى هما كانوا مزيانين. دونك كيبقى النسيان شوفوا ديال غدا ونشوفوا واش غنديروا غدا واش غنتخلصوا معاهم ولا لا. دونك اون كومونس نوتر كينتي دو دومان افيك لو نيميرو 1 سي غرود كانيون. دونك déféré des 4, mal de 5 ans, Gaylor Mini. Donc l'entraîneur c'est Rollins. 7e 0 0, premier distancé distancé, 4e distancé distancé. دونك بالنسبه لي هاد الان كيبقى خاسر مع 9 2 3 ومع الجوج عاوتاني ومع الويت دار 6. دونك كيبقى بعيد على لا ريفي. ما بقاش نزيد عليه الهضره بزاف نحيدو. اي اون كونتين افيك لو نيميرو 2. شربوا قهوه ديال الدراري. تقولوا شي هذا كيشرب علينا شي حاجه اخرى. دونك اون كونتين افيك لو نيميرو 2 سي غريو. دونك ديال جون ميشيل بازار لو ميم انترينور لو ميم جوكي. هاد العود دو فيري دي بوستيريور داير 2 8 ديسلونسي 5 بروميي. بازار اليوم راه جاب دافيد سون ديبون بعد 2 بارك عليه. دونك هذاك العود هذاك كان هذاك هو جهدو اليوم مالغري غامرنا فيه في شي لعيبه في الراس مي كان لي سير دي سات في الراس. دونك هاد العود اضطريت باش نكتب ليه الكرونو ديالو لقيتو في 2700 متر عنده دقيقه و14 و7 يعني فحالو فحال 3. دونك كيبقى لا باس به. وغادي نحطو لكم هنا مع لي فافوري 2 باش ما نهربوش على لا لوجيك. اي اون كونتين افيك لو نيميرو 3 سي كول فلور دي لويو. Donc, on garde 5 ans, déféré des 4. Mathieu Abrevard, le même entraîneur, le même jockey. Der 3e, 4e, distancé, 3e, distancé, 5e. Donc, بالنسبة لي هاد العود كيبقى خاسر مع 2 9 7. لو ميم كرونو مع 2 فحالو فحال 2 خسر بالفوطو في هاد الكورسة اللي كان مشى معاه. كيبقى ضارب الويت والان. دونك كيبقى كواحد الاوتسايدر ممتاز اللي تلعب غدا. غادي نحطو لكم هنا كبرومي اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 4, c'est Gordon Méjac. Donc, Rede Franck Ouvry, le même entraîneur, le même jockey. عنده هنا 6e, 9e, distancé 0, 4e, distancé 3e, 2e. Donc, هاد le numéro 4 ضربو 12 و 6. عنده دقيقة و15 و 9 في الكرونو في 2400 متر.
2700 متر عفوا في الفانسن. دونك هادو كيبقاو بعاد عليه في الكرونو. مي اللي بغا غيلعب باز ويزيد يقدر يزيد الكات بوسيبل رجع عليه غدا على حساب الكوطاج. مي هنا راه غادي حاليا نقصه، حيت كاينين خويا الاخرى اللي هي ممتازه وخصها تلعب يعني بزاف كورس راه اوفرت. دونك اون كونتين افيك لو نيميرو 5 سي غايلور جايف ديفيري دي 4 مال دو 5 ودي كورس ديال لي 5 دونك غيديه نيفار Cher Bonel, l'entraîneur, donc 4e, 8e, 6e, 7e, 2e. غادي خاسر مع السبعة ضارب الكاطورز و ضارب دوز. غادي نحتارمو وغنلوحو كطوكار. هنايا الخمسة، من بعد ما خدينا الخمسة في لاكوتي طوكار نشوفو لو نيميرو 6 سي غاي مارتان. لونترينور سي غيو ديفيري دي 4 خيدي إريك رافان. دونك هاد العاود كيبقى في لا ميزيك ديالو داير 6ème 4ème 2ème برومي 4ème برومي. دونك كيبقى خاسر مع الدوز بوحدو. بالنسبة لي انا هاد لو نيميرو 6 مالغري خاسر مع الدوز اللي هو عاود لا بأس به. غادي ناخدو ليكم ك اتونسيون ثم اتونسيون من هاد السيس قدر غدا يجي. Et on continue avec le numéro 7, c'est Gigolo Denoy. Donc, il les bourgeois. L'entraîneur, c'est Bijan. Déféré de 4, ça va. Donc, un de deuxième, distance 6ème, 0-0. بالنسبة لي هاد السات كيبقى خاسر مع الناف بوحدو وضارب السانك اللي خديناه. دونك بالنسبة لي كيبقى كواحد الاوتسايدر خصو يتلعب غدا لا بأس به، تقدر تقتلو. Et on continue avec le numéro 8, c'est Gomp de Poncelet. Donc déféré des postérieurs. Gaëli, l'entraîneur, le même entraîneur, le même jockey. Premier, 6ème, 2ème, distance 5ème, 3ème, premier. دونك بالنسبة لي هاد الويت كيبقى خاسر مع الناف ومع الدو مع التروا ويضربو تا السات. دونك انا ندوزو غدا مالغري لا ميزيك ديالو مزيانة. هذا هو القمر نديرو ما يجيش مي توجور كوفراج اكس توتال علماتنا من واحد النهار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Gopel Dardanès. Donc déféré de 4 خيدي أليكسي أبريفارد ديال باه و هاد العود عنده بروميي ديسونسي 3ème بروميي 2ème. دونك بالنسبة ليا كيبقى ما خاسر مع حتى شي واحد ضرب 2 3 و1 و7. غادي ناخدو لكم كبروميي فافوري عندي هنايا نقدر نقول لكم كاين في لاباز غدا. Et on continue avec le numéro 10, c'est Génial Hofer ديال بيجون. غيدي شي ولدو حيت هاد الجهة هنايا ماشي مس في السمية. دونك ديفيري بوستيريور ديستونسي بروميي ديستونسي 3ème 0 5ème. دونك هاد العود ملي قلبت عليه ما عنديش عليه حتى شي معلومة، ما جاريش كاع مع هاد صحاب الكينتي. بالنسبة لي غادي ناخدو لكم اتونسيون ثم اتونسيون. دونك خصو يتلعب بوسيبل غدا يطلع لاباس بوسيبل يبقى في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 11, c'est Goldie Kalis, déféré des 4. Donc Bazer S, le même entraîneur, le même jockey. Distancé 9ème 2ème. هذا يكون من عائلة بازار ماشي جون ميشيل بازار. دونك هذا بزاد والآخر تا هو بزاد. دونك يكون من لا فامي ديالو غالبا. هاد العود جاي مجهول على هاد الكاتيجوري ما جاري مع حتى شي واحد. توجور الي ديستونسي مي ما نعطيش فرصة غدا مع هاد الكاتيجوري. Et on continue avec le numéro 12, c'est Gra Big. Donc
هاد غابيك هذا ديال درو، لو ميم اونترينور لو ميم جوكي، كيبقى ميم ديفيريس غدا، عندو سانكيام سيزيام نافيام ساتيام تروازيام. دونك خاسر مع الخمسة ومع الربعطاش وضارب الربعة في واحد الكورسة. كيبقى واحد العود لي نقدر نديرو هنا في اتونسيون، هاد 12 وبلاصتو ناخد العشرة الفوق، وي ناخد العشرة هنايا كفافوري. دونك هداك العشرة كيبقى مجهول وهذا مجهول، نفضلو العشرة على هداك، نضربو على هداك نديرو هداك تما. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 13 سي غريكو بيلو. دونك ديفيري دي بوستيريور ديال مارميون. هاد لونترينور تقريبا من احسن لي زونترينور في العالم، توجور كيلكب ليه ويلز هو لونترينور. عنده بروميي ديسونسي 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 دوزيام بروميي بروميي بروميي. دونك غدا يا يربح يا ما كاينش، حيت ما كيديرش التيران. كيبقى خاسر مع الخمسة والربعة، كيبقى ما خاسر مع حتى شي واحد من هاد الكاتيجوري. دونك جاي من التيرانات لي هما من الغير فانسن، غنحتارمو وغادي نحطو لكم هنا كا اوتسايدر. دونك غدا 7 نوامر في لاباس و جوج في اتونسيون وما تسعود. Et on continue avec le numéro 14 et termine, c'est Rana Flyni. Donc Rana Flyni 8e, 9e, 6e, 4e distance, 6e distance, 8e, 7e, 5e. كتبقى خاسرة مع الربعة اللي قتلناه والخمسة. دونك بالنسبة لي انا هذا 14 كيبقى مور. وقيلا نسيت شي النمرة الثامنة اللي تقدروا تلعبوها وتقدر غدا تقول بالكينتي. ناخدو هاد الويت كطوكار، ربما مالغري قتلناه حطوه هنا كيما بغيتو ديروا يا في اتونسيون يا في طوكار. دونك الكينتي ديالنا هو هذا كما كتشوفوا 8 في جوج. دونك على كوتي فافوري 9 10 2، على كوتي اوتسايدر 3 7 13، على كوتي طوكار 5 8. اي اتونسيون لو 6 اي لو 12 توجور. خدينا في لاكوتي فافوري 9 10 جوج، اوتسايدر 3 7 13، طوكار 5 8، اتونسيون 6 و 12 توجور. دونك هكا سالينا الكينتي ديالنا. قبل ما نساليو الفيديو ديالنا ونمشيو غنقول لكم مره واحده اخرى، راه عدد لي زابوني ناقص بزاف مع عدد المشاهدات. ما عرفتش واش مغاربه ديالنا ولا من عند دوك لي زافريكان اللي كيدخلوا، حيت كيشوفوا لي زافريكان حتى هما. الا كانوا المغاربه ديالنا وخوتنا يتابوناو، الا كانوا لي زافريكان الله يعاونهم. وعندنا حتى الناس من فرنسا، تحيه الجاليه المغربيه المقيمه في فرنسا. دونك بالنسبه للناس في فرنسا عندي ابوني من فرنسا، هادو التيكيات ديالكم وكيلعب شويه صحيح. دونك بالنسبه للعب ديال اليوم نشوفوه شنو شد. عنده تيرسي هنايا ما جاش بالطريز، عنده هنا كوارتي ديزوردر اكس توتال، عنده هنا بونيس كات. دونك هادي 34 ديال الاورو فاصلة 50 في اللعب. شوفوا الورقه الاخرى، عنده جيم لي بور 15 اورو فرينيون ان كورس كات، واحد 14 5 فوا بصحتك. دونك عنده تيرسي فلوردر شون توتال ب16 ديال الاورو. دونك جيم اللي خسرناه فيه 20 ديال الاورو 7 جوج. مالغري هذا قلت ليه يلعبوا ب60 ديال الاورو وهو كيدير اللي بغا. وعنده هنا في الدوبل اكس ترشيمه ديال البونيسات، ها الربعه فينا هو ما طاحش ليه ديزورد، دونك حيدنا ليه الساز. وعنده هنايا 15 17 بوغ لا غان اي لا بلاس دي فوا 20 ديال الاورو. وعنده هنايا عاوتاني البونيسات دوبل اكس هكا. دونك هو اللي اختار ال15، هو اللي كان عنده البارح في الراس، اما انا عندي 17 وبسببه لعبناه مره في الجروب في الراس في هاد الهضره. دونك
هذا بالنسبة لي زيترونجي ديال فرنسا. التيكيات ديالكم هذا. بصحتك اخويا انت من الجالية المقيمة بفرنسا، وهكا نكونوا سالينا الفيديو ديالنا وكملنا. بون شانس ا توس اي ميرسي، الله يعاونكم الاخوان.